بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. هنعمل مع بعض النهارده نوع ايس كريم بمقادير موجوده في البيت وبدون كريم شانتيه او حليب مكثف، ومكوناته سهله وبسيطه وموجوده عندك في البيت. كل اللي محتاجينه معانا 3 صوابع موز او حسب الكميه اللي انت محتاجاها، ومعانا سكر حسب الرغبه، ومعانا لبن برضو، ومعانا كاكاو، ومعانا الكبه او الخلاط. عندك كبه اعملي فيها، ما عندكش كبه هينفع في الخلاط. دول 3 صوابع موز قطعناهم وجمدناهم في الفريزر. هننزل بيهم في الكبه، بس طبعا ما تحطهمش مجمدين خلاص عشان ما يبوظوش معاكي الخلاط اللي هتستعملي فيه. هبدا انزل بمعلقه سكر، او السكر ده حسب الرغبه، ممكن بدل السكر تنزلي بعسل نحل، وانزل عليه بمعلقه كاكاو. ده الكاكاو المحلل عادي، لو عندك كاكاو خام برضو انزلي بيه، بس هتزودي السكر عشان ما يبقاش مر. ونزلت بمعلقتين لبن زي ما انتم شايفين. دي كل المكونات اللي احنا محتاجينها، وهنبدا نضرب لحد ما يطلع معانا معجون الايس كريم. وهفتح دلوقتي اوريكم القوام زي ما انتم شايفين كده، بس هو لسه عايز ينضرب شويه كمان. شايفين القوام معانا بدأ ايس كريم. وكل اللي الطريقه ده هما معلقتين لبن ومعلقه سكر وموز، ممكن تحط كميه موز اكتر من كده. وهيطلع طعمه معاكي ايس كريم بالموز اطعم من اللي انت بتشتريه من بره كمان. كده خلاص ادانا القوام الكريمي اللي انتوا شايفينه معايا. انت في الوقت ده ممكن تعمليه وتعبيه في الكاسات ويتاكل على طول، او لو حابه تحطيه في الفريزر زي ما انا احطه في الاخر حطيه. هتنزلي بيه باي علبه موجوده عندك. انا بوريكم القوام وانا بفضيه. القوام نازل معانا ايس كريم. زي ما انتم شايفين ده ايس كريم الشوكولاته، ما خدش مننا وقت. هو كل الوقت اللي بياخده حوالي ساعه او ساعتين في الفريزر على ما تجمدي الموز. وعلى فكره الموز ده كان عندي متخزن من السنه اللي فاتت في الفريزر، ما بيجرالوش اي حاجه خالص. وهنعمل ايس كريم الفراوله. برضو معانا سكر ومعانا موز ومعانا اللبن. اللبن ما بنحتاجش منه كتير، حوالي معلقتين. والسكر زي ما قلت لكم في الاول هو حسب الرغبه، وممكن تشيل السكر وتحطي مكانه عسل. دي حوالي كوبايه فراوله برضو مجمده زي ما انتم شايفينها كده. وهنزل عليها بصبعين موز مجمدين، كله على بعضه في نفس الكب. بس هنا هحط معلقتين سكر لان زي ما انتم عارفين الفراوله بتبقى مزه شويه. وهنا نزلت بحوالي 3 معالق لبن، عشان طبعا الكميه هنا اكتر من الكميه اللي فاتت. وهنبدا نضرب الخليط كله زي ما ضربنا الخليط الاولاني اللي هو بالشوكولاته. زي ما انتم شايفين ده يعتبر اسرع ايس كريم بتعمليه وانت واقفه. شايفين ايس كريم الفراوله وشايفين المطه اللي فيه. طبعا انت لو عاوزه تنعميه اكتر من كده نعميه، بس انا بحب اسيب فيه قطع. انت ممكن تضربيه تاني لحد القطع دي كلها ما تختفي.
انا بوريكم الايس كريم والمطه بتاعته والتماسك. وهبدا برضو انزل في نفس البوله اللي نزلت فيها بايس الكريم اللي بالشوكولاته، او ممكن حابه تحطي كل حاجه في بوله لوحدها مستقله حطيها. انت ممكن تقدمي لي الاكل كده على طول، ما تحطيش في الفريزر تاني، بس انا بصراحه هحطه في الفريزر حوالي ساعتين. عشان عايزاه يتماسك شويه عشان اقدمه في بولات زي اللي بنشتريه من بره. كده خلاص خلصنا الخليط، هبدا احطه في الفريزر. كده الخليط قعد معانا في الفريزر حوالي ساعتين، وده شكله بعد ما طلع معايا. هنبدا نقدمه مع بعض. التقديم ده حسب ما انت حابه تقدمه. دي طبعا معلقه الايس كريم هتشتريها من اي محل. احنا بنبلها ميه عشان الايس كريم ما يلزقش فيها تاني، او ممكن تقدمي من المعلقه العاديه. زي ما انتوا شايفين كده. زي ما قلت لك التقديم ده بذوقك، حسب الطريقه اللي انت حابه تقدمي بيها. ممكن لو عندك صوص فراوله كمان ممكن تحطيه على الوش، او لو عندك صوص شوكولاته ممكن تزوقي بيه، او لو حابه تحطي مكسرات حطيه. التقديم ده بالطريقه اللي تريحك. انا بوريكم القوام بتاعه. وطبعا زي ما انتم شايفين انا ما حطيناش لا كريم شانتيه ولا حليب مكثف ولا اي حاجه خالص. هي المكونات فاكهه في فاكهه في فاكهه. وده شكله النهائي، وشايفينه طالع معانا قوامه كريمي ومتماسك. ويا رب الطريقه دي تكون سهله وبسيطه وتجربوها، وما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. مع السلامه يا حبايبي. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب كمان وشير اشعارات وصل الفيديو ده اكتر من 1,000,000 لايك. وانت ده يا حبايبي، باي باي.
Hey.